6000. قل لا اله الا الله. باقي لي ما يا رجال ما. طيب، الى الان المتصدر صالح البلوي. الصوت شباب، الصوت يا حباني، الصوت. طيب انا والله ودي اعطيك كذا بدال ال1000 شيء، اعطيك كذا 6000، اقول اخصم خذ راحتك، بس ما يمدي. والله يا ليت يا ليت. طيب. والله يا ليت ما تكفيني والله 20,000. طيب السؤال بدينا بالاسئلة، بدينا بالاجواء الخيارات. الزينة. طيب خيارات. السؤال يقول، او الخيارات، كروت الحظ، اعطونا كروت الحظ. اختار يا حبيب اخوك. حظي اليوم اصلا ماشي، فلذلك 3. يختار 3، اعطونا 3. يا رب خصم شخصين، يا رب خصم شخصين، يا رب، يا رب خصم شخصين، يا رب. الله اكبر! الله اكبر! الله عطاك ما تمنى يا صالح. لا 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 لا، وقف وقف. حينما ينتقم صالح البلوي الشجاع يا زينها، اللي اليوم حورب بما تعنيه كلمة. طيب بسألك سؤال. طيب الشخصين الآن أبيك تختار لي شخصين تعطيهم صوت حلو. إيه؟ كذا بصوت كذا، تختار لك شخصين cute. إيه؟ زين، تسحب من كل واحد 1000. الأول أحمد حليم. راح. ما معي إلا 500. عطنا الثاني يا صالح. الثاني دلع دلع تكفى دلع. معجب القحطاني. يستاهل. الحمد لله رب العالمين. ما لهم دخل. لا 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 لا، اليوم 4000 عليك يا شبعانكم. طيب السؤال يقول إيه؟ كم يزن باب الكعبة؟ خيارات تقول 50 كيلو.